هنا مثلا. هاي الصور. ايش تشوف؟ دا اشوف هذا ملعب. زين. إيه، وهذا برج. okay. إيه، هاي هنا حيوانات هاي. okay. إيه. اسمح لي. إيه. اقرا لي اي شيء. ما اقدر اقرا. ليش، الكتابة مو واضحة عندك؟ لا، واضحه. واضحه؟ اي، بس ما دا اقدر أقرأ. ماكو اي غواش؟ لا، واضحة عندي. وليش ما تقدر تقرا؟ مو انا ما اقرا واكتب. يعني شنو؟ امي. لا، ليش جاي يمي؟ مو صاحبي بيت جيراننا، هو اجى يمك، كان عيونه هيك چرك، انت مسويت له مناظر، قام يقرا مثل الورد. صاحبك ايش يشتغل؟ طالب بالكليه. طالب بالكليه. إيه. يعني هو متعلم يقرا ويكتب. بس كان ما يقرا، انت سويتي له مناظر قام يقرا. هسه انت جاي شو تريد مني؟ اسوي لي مناظر مثل مالات، الله يخليك، حتى لو بس عربي، ما اريد انجليزي اقرا يعني. قوم اطلع برا. الظاهر انت مو انت، يجوز غير وحده، هو طالع عنوان غلط، انت ما تدبريها، والله من شفتك قلت ما تدبريها، قرايه، شو راد القرايه؟